بسم الله الرحمن الرحيم وحلقة جديدة. انتهت مباراة السوبر ما بين الأهلي والزمالك بخسارة الزمالك للأسف 2-0. طبعا الزمالك قدم مباراة سيئة جدا جدا جدا، بداية من الخطة اللي نزل بها المباراة ومن التشكيل اللي بدأ به المباراة. يعني أعتقد إن أحمد عبد الرؤوف أدار المباراة إدارة خاطئة جدا من بدايتها إلى نهايتها، حتى تعامله في المباراة نفسها كان خطأ. تشكيل خاطئ. طبعا اللعيبه اليوم مفيش حماس، مفيش قتال على الكوره، مفيش رجوله زي المباراه اللي فاتت. فعلا يعني احبطوا الجماهير النهارده، ولكن الهزيمه دي هيكون وراها حاجات كتير جدا اتمنى ان هي تحصل، واتمنى ان احنا نشوفها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على المكسب والبطولة ال16 دي، وإن شاء الله أول بطولة للمدرب الجديد بتاعنا، وإن شاء الله تبقى هي المسيرة بقى تبدأ من هنا كما تعودنا على المدربين الأهلي، بيبدأوا بماتشات السوبر دايما يكسبوها، وبعد كده يبدأ بقى الأداء وناخد إن شاء الله الأخضر واليابس بإذن الله. والحمد لله على توقعنا قبل ما بين الشوطين إن الماتش هيخلص 2-0، وبإذن الله الدنيا تبقى ماشية معانا كويس، وننتظر الأداء يبقى يتحسن أحسن من كده، وإن شاء الله مع الصفقات الشتوية بقى إن شاء الله تتم والأهلي يستعيد مستواه تاني، وربنا يكرم في المتبقي بإذن الله. اتمنى من اداره الزمالك ومن هذه المباراه ان تقدم استقرار. إدارة عاجزة عن فعل كل شيء، عاجزة عن إنها تجيب صفقات، عاجزة عن إنها تسدد المستحقات اللعيبة. جميع الفرق الرياضية خسارة للبطولات، خسارة كبيرة جدا. أتمنى من كل قلبي إنهم يقدموا استقالتهم، وإن تيجي إدارة جديدة قادرة على تحقيق طموح وأهداف الجماهير، قادرة إن هي تحقق رغبات الجماهير بسبب الجمهور. يعني الجمهور اللي واخد دوت، يعني الواحد عاجز إن يوصف هذا الجمهور انه اوفى جمهور في العالم. ان شاء الله يكون القادم خير باذن الله. والحمد لله، واحنا نقدر نقول بقى نبدأ نشتغل على اللعيبة دي تاني، وربنا ييسر بقى في القادم ان شاء الله، ونفرح بقى النهارده بالماتش والزمالك ان شاء الله.